سومه، انا جوعان، عندنا سمك، عندنا دجاج، شنو هاي الكرتون؟ سوي لي شيء اكلنا، جوعان. يلا لا اكضك واطبخك. تريد من الصبح لهسه جاي جوعان، سمك، دجاج، منين فلوس اجيب لك؟ منين اسوي لك؟ منين ابوك؟ راح اسوي لك مرقة دهينه طيبة على ذوقي. مرقة دهينه؟ لا ابويا، مشكلتك اريد سمك، اريد دجاج، سوي لي مؤتمن ومرق. اي انا اقول لك، يا اما اكضك اخذ شوية من ايدك واطبخ. انتظرني، راح اروح اشوف عندنا دجاج لو عندنا سمك، وشوية وجاي. اقدر باك على الدهينه، اذا ما لقيت افص ماك فاصل. ماشي، روح، راح اوقف هنا. شيل عبود. هاي شنو؟ وين الدهينه؟ اوقف ولك، تضحك علي؟ تريد سمك ودجاج وقلت لك خلنا نسوي مرقه دهينه وخذت الدهينه بوقتها. اذا ما كسر راسك واطبخك ولا اسوي باكي، انا مو معصومة.